بعد ده كله بقى وبعد كل الاسهم اللي احنا قلنا عليها مهمه، تفتكروا ده منظر بورصه هابطه؟ شوف التحليل واحكم انت بنفسك. هسيب لينك القناه العامه اللي بينزل عليها سهم مجاني اول كل اسبوع، هنزله يوم السبت ان شاء الله، هسيبه في اول كومنت. ولما تخش على جروب التليجرام اللي احنا عاملينه تقدر تشوف الحاجات التانية اللي احنا بنقدمها. لو حابب تشترك في حاجه فيها بتكلمني. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده تحليل بتاريخ احنا النهارده كام؟ 7/9/2023. هنحلل المؤشرات التلاتيني والسبعيني في فيديو واحد ان شاء الله. عايزين نبدأ بالمؤشر الاول، المؤشر التلاتيني اهو، بيواصل الصعود ورايح ناحية الترند اللي فوق. بصراحة أنا مش مطمن للصعود ده، لأنه مبدئيا كمية التداولات النهاردة كانت ضعيفة. غير كده إن هو مكمل صعود صعود صعود، ما عملش تصحيح زي اللي عمله هنا. وأنا مش عايزها تطلع، لأن أيا كان إحنا هيجيلنا لحظة ولازم ننزل لهنا تاني، لازم ننزل نصحح لها. فأنت مثلا لو طلعت لهنا مثلا كمثال 19600 ونزلت تاني ل 19000، دي خسارات كبيرة. طب ما تصحح من دلوقتي، فالتصحيح دلوقتي أفضل. لذلك انا عايزكم توصلوا لمرحله ان هو طب الاسهم صاعده، لا يا رب تنزل، يا رب تنزل، لان النزول ده صحي. ما تبصش تحت رجلك وتستنى مكسب بكره او مكسب بعده وتضيع على نفسك مكسب اسابيع مثلا او مكسب شهور او اتجاه عام يتغير بسبب انك فرحان بمكسب النهارده. ده المؤشر ال30. ناخد اسهمه الاول. سهم ابو قير اخترق الخط اللي قلنا عليه، اخترقوا بقرر ان هو اخترقوا. ده مش اي حاجه للصعود، لازم ينزل. عارف انت كده دايما في بيبقى ايه بين الميكر وبين الناس المحترفه تلميحات، لا لازم ينزل يدينا التلميحه. يعني هو كده اختراق. طب انا عارف وانت عارف ان ابو قير هيوزع ارباح، طب ما بعد توزيع الارباح هيهبط. اذا هل ابو قير عايز يخلي دي المنطقه اللي يهبط عليها بعد ما يوزع الارباح؟ وارد. عايز يخليها دي؟ وارد برضه. بس حتى الان تشتري في ابو قير؟ لا ما تشتريش، لان كل اللي بيعملوا اختراقات. عايزين ارتكاز، حاجه زي دي كده تنزل هنا. ده ابو قير. روح مصرف ابو ظبي. مصرف ابو ظبي طلع وحاول يلمس الخط اللي احنا عاملينه له وما رسمهوش. ده مؤشر لايه؟ تلميحه لايه؟ نستخدم مصطلح التلميحه بعد كده. ده تلميحه لانه هيكمل هبوط. وارد يصعد، وارد يصعد. طيب انت كواحد تعمل ايه في موقف زي ده؟ لو تشتري دلوقتي اصبر، شوفوا هيطلع ويرتكز عليها ولا مش هيقدر يطلع وينزل، ولما ينزل نبقى نشوف له مراكزه التانية اللي نقدر نشتري منها. اسكندريه حاويات حاول يوصل للخط اللي احنا راسمينه وما قدرش ونازل. هيجي واحد يسالني يقول لي هو ده مؤشر هبوط؟ اقول لك وارد. ايه ده بتقول لي وارد؟ يعني مش صح ولا غلط؟ وارد لانه مش صح ولا غلط. طب ليه مش صح ولا غلط؟ اقول لك ليه. لان انا دلوقتي عندي حاجه بتقول ان هو حاول يعمل ارتكاز هنا، وما طلع عمل ارتكاز ايجابي من حته اعلى منها، فمعنى كده ان هو صاعد. طيب لا مش عايزين الخط ده دلوقتي. طيب الشكل ده اللي معمول ده ان هو حاول يوصل للخط وما عرفش يوصل له، ده يوحي بايه؟ بانه هابط. طب دلوقتي هو صعد ولا هابط؟ هقول لك حاجه تانية. السوق النهارده كان فيه تداولات كتير؟ الاجابه لا. كان فيه سيوله كتير؟ الاجابه برضو لا. يبقى اذا ممكن تكون حركه الحاويات دي تزهيقه او تخريجه او حركه من الميكر عشان يخرج الناس منه. طيب اعمل انا ايه؟ الحاويات امان معانا لحد فين؟ عايزين نجيب المنطقه. الحاويات معانا لحد الديل ده، لحد القاعده دي 26/7. هي غالبا بتبقى منطقه، فانت عندك من 26/7 لاخر الديل 26/5. عندك من منطقه 26/7 ل 26/5 لسه في المنطقه دي منطقه مناسبه للحاويات. هيجي واحد يقول لي طب احنا ليه ما استناش الحاويات ونجيبه من تحت؟ ليه نحقق الخسائر دي كلها؟ فهقول لك مبدئيا لما احنا اشترينا من هنا لا ما حققناش خسائر ولا حاجه، احنا اشترينا في مكان صح. طب هو نازل حركه بيحاول يخرجك منه. طب اتجاه العام للسهم ايه؟ صاعد طبعا، صاعد. يعني احنا محتاجين نتكلم في كده. طب ليه ما استناش من تحت؟ عشان دي نقطه كويسه. طب لو هنخش صفقه زي دي المفروض تخشها بكام؟ لو انت معاك 10000 عايز تخشهم في الصفقه دي
بيبقى 5000 من النقطه اللي هقول لك عليها، وبتسيب معاك كمان 5000 سيوله. نزل لمنطقه ارتكاز هنا تزود، طب ما قدرش يكمل، تستنى لما يوصل ل 26/7 او 26/5 اللي قلنا عليهم وتزود. ففي كل الاحوال تطلع كسبان. طب انا معيش سيوله ودخلت بكل اللي معايا، خلاص اصبر، ما قدامكش انك تصبر لان السهم صاعد، هتخرج منه وتقول عشان شكل محفظتي ما يبقاش خساره وتجري في سهم تاني، غالبا هتخسر في الاثنين. ده الحاويات. امك وصل للراس القناه اللي احنا قلنا عليها. انت لو بعت هنا 5 عند 8/5 بالظبط انت صح وزي الفل، مستنين ويرتكز عليها، ساعتها يدينا مؤشر الى انه صعد لل8/9. تلميحه بقى انه صعد لل8/9. بينفست بيحاول ان هو يعمل ارتكازات ويطلع منها، بس لسه. سيرة، كان في حد سألني على سيرة فالسهم اهو. قلنا ايه على سيرة؟ قلنا انه محترم جولدن زون فوبوناتشي وطلع فوقها بسهم الاسبوع، بس هنا في منطقة ديول. نشوف شمعة اليوم. عامل شمعة ايه، دي شبهها، غالبا هتدل على الانعكاس وان هو هينزل لحد القاع بتاع الجولدن زون فوبوناتشي اللي هو 10/3. وارد يطلع، وارد يطلع. انت تعتمدها امتى؟ تعتمد المنطقة دي كمنطقة كويسة امتى؟ اما يجي هنا كده بالظبط، ويجي شمعة اليوم مثلا يوم الحد ينزل بيها عند 10/5 ويوقف. شمعة يوم الاثنين تلاقيها خدت ارتكاز من 10/5 ووقفت هنا. يوم الثلاث تخشها ويبقى صاع. ده سيرة. إيديتا بيحاول في نفس المناطق اللي قلنا عليها، فتحليله يعني ما فيهوش حاجة جديدة، ارجع للفيديوهات القديمة وانت تعرف. اي فاينانس قلنا عليها انها كويسة بس مش من الاسهم اللي انا بحب اخشها بصراحة، فهي فعلا جابت السقف اللي احنا قلنا عليه وقفلت فوقه بحاجة بسيطة. مش على التحليل صح، وكل حاجة لها تحليل فني، وكل حاجة لازم تمشي على التحليل الفني إلا حاجات معينة. التحليل الفني هو ملجأك ونجاتك الوحيدة في البورصة. إن باقي الناس جايبة الخبر الحق شركة كذا اشترت 60% من شركة كذا، مبروك لأصحاب الشركة، بس السهم بتاعنا احنا مش هيتأثر. فانت أهم حاجة تركز على التحليل الفني. احنا قلنا إيديتا وإي فاينانس، ما جبناش هيرمس. زي ما قلنا في هيرمس ان هو مش قادر يعدي المنطقة دي المعرض منها، عايزينه يرتكز فوق هنا فوق 16/1 يطلع فوقها ويثبت. القبضة قلنا ايه على القبضة؟ قلنا ان المضارب بتاعها كل شوية بيلحقها وبيطلع فيها سنة بسيطة. شايفين الديل الكبير ده والديول الصغيرة دي؟ في الاخر اجسام الشمعة بتصفي هنا عند 37.5. ده تقريبا خط مقاومة. ده خط مقاومة. ده خط مقاومة عايزين يطلع فوقه ويرتكز عليه، ساعتها هيبقى عنده اهداف اعلى. السويدي بيحاول يخترق دي. الشمعة دي مميزة جدا، عمل ارتكاز من هنا 22/4 اعلى من اللي كان عامله هنا 22/2، فده معناه ان هو ناوي يصعد. تخش ولا ما تخشش؟ استنى ما يكسر الخط ده الاول وبعدين يصعد. حديد عز زي ما قلنا امبارح، ارجعوا للفيديوهات يا جدعان والله يعني حاجه عظيمه. زي ما قلنا امبارح الديل تقريبا لامس في هنا. طب كده ايه، نخشه؟ لا، استناه ما ينزل لهنا او ينزل هنا في النص ويدينا تلميحه ان هو بدا يرجع. ساعتها لما هتشتري من هنا هيبقى هدفك عند 51/6. سبيد ميديكال قلنا انه من هنا احترم جولدن زون فوبوناتشي وبيعمل عليها ارتكازات، يبقى قدامه اختيارين، يا اما هيصعد صعود جامد يا اما كان هيهبط هبوط جامد، بس بما انه كان فوق الجولدن زون فكان المرجح الصعود الجامد، فصعد صعود كويس. اعتقد عنده هدف عند 5 نص، يعني نص بالظبط. فاللي فيه مبروك سهم خد حركة كويس. فوري قلنا على فوري امبارح انه لازم يخش، وخد المقاومة بتاعته منين؟ اهو من هنا اهو. وخد دي ايه؟ زي ما قلنا امبارح، ارجعوا الفيديو امبارح، خد ارتكاز طلع قفل هنا. نخش فوري امتى؟
هيجي يوم الحد ويعمل شمعة هبوط هنا، هبوط على الحته دي، هبط، هنستناه يوم الاثنين يدينا شمعة خضراء من هنا، يبقى خلاص اعتمد المثلث ده مقاوم، ناخده من هنا شراء وهدفنا هيبقى فوق. مصر الجديدة اللي كنت بقول عليها الشمس ومحدش صحح لي، جوه برضو جولدن زون فيبوناتشي، وبتحاول تعمل ارتكازات، ارتكاز ايجابي هنا وهنا اعلى منه، معناه انها عايزه تصعد. هل اخش؟ لا، استنى يوم الحد لما تديك شمعه تقفل هنا كده، لو عملتها تبقى صعب. غبور دي كده يعني خلاص، انت لو جوه غبور بلاش تكمل فيه لحد ما يكسر الخط ده ويطلع ويكمل. جهينة قفلتها اسبوعيه جميله لانها خدت ارتكاز ايجابي من منطقه مقاومه كانت كسراها بشمعه كبيره، فخدت من عندها ارتكاز ايجابي وقفلت الاسبوع كده. يوم الحد لو ادتنا شمعه خضراء كويسه ده معناه انها مكمله الصعود لل17. موبكو المقاومه اللي احنا قلنا عليها من فوق ما عرفش يكسرها، او كسرها مش بجسم كبير، مش بجسم يطمن، فاحنا مستنيين ايه؟ تعالى نعمل له خط. احنا قلنا المنطقه الصفراء اتكسرت، المنطقه الصفراء دي كان ليها مقاومه كمان من هنا، من فوق، فاحنا عايزين نعمل المقاومه دي ويبقى قدامنا ايه؟ يا ينزل بشمعة يوم الحد يختبر دي ويرتكز عليها، وشمعة يوم الاثنين يعمل شمعة خضراء، ساعتها هيبقى صاعد، او ينزل يرتكز على دي، لازم يدينا ارتكاز يا من هنا يا من هنا، وانا افضل تبقى من هنا، افضل تبقى من ال 241. اوراسكوم بيحاول ياخد ارتكازاته من الجولدن زون وطلع فوقها. هنستنى ايه؟ هنستنى يوم الحد ان هو ينزل يرتكز لنا هنا وبعدين يبدأ يطلع. اوراسكوم للتنمية طلعت فوق الخط ونزلت بشمعة حمراء قفلت على الخط، هنستنى لها ايه؟ نستنى لها يوم الحد شمعة خضراء كده. اتعملت الشمعة الخضراء دي تشتري من يوم الاثنين وانت طالع. بالم هيلز مش قادرة تصعد، تعمل ديول وشمعة كده، معناها انها تكمل هبوط. سيدي كرير قلنا ايه على سيدي كرير؟ قلنا ايه يا جدعان؟ ارجعوا للفيديوهات يا جدعان، مترجعوش للفيديوهات ليه؟ اشترينا من هنا اللي عايز يشتريها وبعنا هنا، قلنا ايه؟ قلنا لازم ينزل يصحح، والتصحيح ده جيد جدا. هنستنى من سيدي كرير ايه؟ نستنى منه شمعة ايجابية هنا، ايجابية يوم الحد مكان ما هو واقف عشان تبقى شمعة خضراء، معناه ان هو صاعد تاني. طلعت مصطفى احنا كنا منتظرين لطلعت انه ينزل هنا، طب هو دلوقتي احترم الجولدن زون بتاعت الفيبوناتشي، نعمل ايه؟ هنستنى يوم الحد. انت كل شمعة هتقول لنا استنى هقول لكم استنى، الانتظار احسن. استنى شمعة يوم الحد يعمل ارتكاز هنا وياخد خط صعودي، وساعتها تشتري. طب لو انا اشتريت ولقيته هابط ما تخافش، طب كسر الجولدن زون ما تخافش لحد امتى؟ لحد ما ينزل المنطقه الصفراء دي يرتكز عليها وهيرجع يكمل صعود تاني. يعني هينزل بيا كل ده وانا ما اخافش؟ ما تخافش وما تقلقش، انت هتبقى داخل من هنا من نقطه تعتبر صحيحه على التحليل الفني صحيح، ولو نزلت النقطه دي هي برضه على التحليل الفني صحيح. المهم ايه؟ المهم ان طلعت مصطفى كده صاعد، كده صاعد. فانت لو تخش صفقه زي دي وحاجز لها 10000 جنيه من فلوسك مثلا، تخش هنا ب5 وتستنى هنا ب5. طب عمل الشمعه الخضراء اللي قلنا عليها فاشترينا، جه تاني يوم عمل شمعه خضراء من هنا، خش بال5 التانيين زود. المصريه جميل، كسرت الخط اللي قلنا عليه، بس احنا بقى ما بنعتمدش كده خالص، احنا هنستناها تنزل هنا تاني وتثبت هنا، او نعمل لها فيبوناتشي من عند اخر ارتكاز ايجابي، تاخد الفيبوناتشي وتطلع. هنستناه يا اما عند 27/7 يا اما عند 27/4
يا اما عند 27 واحد. اقوى مقاومه فيهم 27 واحد. اتمنى اللي انا شخصيا اتمناه انه ينزل ياخد الدعم من هنا، من 27 7 مش من 27 واحد. ليه؟ دخوله تحت ال 27 واحد اللي هي اقوى واحده فيهم هيخليه تاني تحت الشك ان هو يتحسر فوق ال 27 7 وما يطلعش فوقها تاني. ارتكازه هنا هيخليه بقى رايح لاهداف ابعد، اهداف ابعد وابعد. عشان كده انا شخصيا اتمنى ان هو يرتكز هنا، مش عند 27 واحد ولا عند 27 4، انما دي نقطه مقاومته. وراسكم النساجون حاول يعمل ارتكاز ايجابي، نزل حاول يلمس الخط، عمل ارتكاز ايجابي من هنا. الارتكاز ده صح، نرجع نشوف يعني نجيب فريمات اكبر ونشوف. هو المفروض ان السهم واقف هنا، لا الارتكاز ده مش كويس، عايزينه ينزل هنا، مستنينه هنا عند 16 دي. وارد يكمل من هنا صعود، وارد، بس صعود لا يعني انا ما احبش اخش فيه. خش انت لو عايز، انا ما احبش اخش في صعود زي ده، انا هستنى هنا كده. ده اسهم ال30. عايزين ناخد اسك من ال70، نزل المنطقه اللي قلنا عليها وعمل منها ارتكاز ايجابي. ده معناه ايه؟ اللبيب بالاشاره يفهم. ابن سينا نزل للمنطقه اللي احنا بنقول هو بيحاول ياخد منها ارتكازات. هل هياخد منها دعم ويرجع يطلع تاني؟ انا ما اعتقدش. ليه ما تعتقدش؟ هبوطه الطويل ده والديول الكتير اللي اتعملت هنا ما توحيش ان انا ويطلع. جنوب الوادي للاسمنت، الاسهم دي انا اول مره ابص عليها يعني، بس عشان كل اللي في اسهم. المفروض ان جنوب الوادي للاسمنت صعد الصعود ده ونازل يختبر المقاومه دي. طب نتاكد منين ان هو نازل يختبر المقاومه دي وان دي نقطه دخول صح؟ نعمل له فيبوناتشي. طب ليه بنعمل فيبوناتشي؟ لان الشمعه دي كانت قويه وكبيره، فهتاخد من قاعها وتطلع لاعلى ديل فيها. هو نزل فين؟ تحت الفيبوناتشي، يبقى هو مش معتمد على الفيبوناتشي، امال معتمد على ايه؟ على الدعم والمقاومات. فاحنا مستنينه فين؟ مستنينه هنا. طب واحد هيجي يقول لي طب انا دخلت مع الفيبوناتشي، دخولك صح مش غلط. او صراحه يعني برضه دخولك صح مش غلط، بكبر بخاطرك، انما دخولك غلط. ليه دخولك غلط؟ لان احنا نرجع الفيبوناتشي تاني، نرجع الفيبوناتشي اهو. انت لما شفت دي نزل هاب، احترم الجولدن زون، عمل شمعة دوجي، النموذج كمل. شفت شمعة تأكيدية؟ شفت؟ ما هو بيطلع هنا وبيعمل ديول، بيعمل ديول يعني الشمعة نفسها مش كبيرة، هو وصل لهنا وعمل الديول اللي بيعملها كل مرة، جسم الشمعة ما قفلش فوق، فانت دخولك كان غلط. هتستنى المقاومة اللي هنا اللي هي دي، لو ادت التلميحة هيعدل ويطلع، ما ادهاش هيكمل نزول. اعمار مصر كان عامل شغل كويس بقاله كام يوم، بس هو لازم ينزل يختبر المقاومة. انا شخصيا يعني تسالني لان انا بكلمك كتير مثلا عن الجولدن زون او عن الفيبوناتشي او مش عارف ايه، انا شخصيا بميل للدعم والمقاومات، ما بحبش الاعتماد يبقى على الفيبوناتشي اكتر، احبه على الدعم والمقاومات. فهناخد خط من هنا، هو اعمار مصر لو عايز يصعد هينزل يختبر الخط ده. طب في تحليل تاني، ناخد الفيبوناتشي احتياطي، خليه معانا. منين؟ من هنا، من اول نقطه الارتكاز الايجابي في جسم الشمعه تطلع للديل. يبقى انت عندك مناطقه فين؟ هنا بقى حصل حاجه يعني حاجه لذيذه، اللي هي ايه؟ جولدن زون فيبوناتشي في وسطها منطقه المقاومه. يا سلام، ده معناه بقى ان هو هينزل النقطه دي، فاستنى هنا فين؟ عند ال3 1. ولو ادى التلميحه يبقى صاعد. التلميحه لا، ما ده سعر المهنه بقى، احنا هنقول كل حاجه فعش. العبوات الطبيه اسبوع، العبوات الطبيه كنا راسمين له خط مقاومه فوق، ما قدرش يرتكز عليه ونزل تحته. هو دلوقتي فين؟ هو في جولدن زون فيبوناتشي. لو وده ايه؟ دي مش اشاره، مش حاجه انك تخليك تخش تشتري. ليه؟ عمل ارتكاز ايجابي فارتكاز سلبي، فشمعه تبين لك ان هو هينعكس. فها النموذج كمل، جت الشمعه دي الشمعه التاكيديه، جت كبيره، جت قويه، لا كله بيعمل ديول عند المنطقه دي، معناه انه هابط.
انت لو عايز تخش سهم زي ده تستنى شمعه خضراء حلوه كده هنا تحيلك بان هو هيصعد. طب يبقى هدفك فين؟ يبقى هدفك عند النقطه دي. انا اصلا كواحد محترف احب ايه؟ احب لا ان هو يطلع فوق دي ويرتكز عليها، من هنا اخد الاشاره ار اودن. الديل ده برضو يعني ايه؟ الديل ده اكبر دليل على ان نقطه وقف الخساره، ان انا لما اقول لحد سعر كذا وقف عليه خساره ان الكلام ده يبقى بلح. بص الديل، بص الديل يا صاحبي. بس في الاخر الشمعة قفلت ازاي؟ قفلت هنا. الكلام ده كان من امتى؟ من حوالي شهر، باين شهر او شهرين. المهم معرض في مناطقه مش عارف يخترق القمة اللي هو كان جايبها، فغالبا هيهبط. اطلس نزل احترم جولدن زون فيبوناتشي، قفل كويس، اداك التأكيد. التأكيد ده تأكيد صح ولا غلط؟ انا شايف ان انت لو حد مضارب، حد من اللي بيضربوا في يوم ودخلوا، ده على فريم الاسبوع، عايزين نعملها على فريم اليوم. لو حد مضارب يوم ودخل من هنا من الشمعة دي بالذات، كويس كده، هو خد المضاربة وجميل وزي الفل. الصح ايه؟ ان المنطقة دي منطقة ديول على الفريم الاسبوعي. هات الفريم الاسبوعي، دي منطقة ديول، تستناه يطلع فوق المقاومة دي اللي هي 0.34 ويرتكز عليها ويطلع. ده الأطلس. أرب ديري حد طلبه مني، باندا، اسمه باندا يا جدعان. المهم أرب ديري ده كان من الحاجات اللي احنا بصينا عليها بس مرضيتش اخش الصفقة بصراحة. برضو جولدن زون فيبوناتشي احترامها وارتكز عليها، طلع بشمعة بديل. الشمعة دي يعني خير مثال يعني ايه شمعة تأكيدية. فالمفروض كنت الصح انك تدخل من هنا وتطلع كده تاخد هدفك هنا وعندك هدف ابعد هنا بس. بعدين لما يطلع فوق ويرتكز نقدر نخش صفقة زي دي تاني. الشمس دي بقى الشمس غير المصرية واللي محدش برضو كان بيصححها لي، بس ماشي. حاولنا نعمل له فيبوناتشي بس ما احترموش. يبقى هو نازل فين؟ غالبا نازل هنا الأول عند 608، ثانيا هنا عند 607، ثالثا عند 606، رابعا هنا 606. طب دي كانت كام؟ 6069، حوالي 067 برضه. ومن هنا هينزل للنقط دي كلها كمقاومات، نشوفه هيدينا التلميحة فين ويطلع. سهم زي ده عارفين رأيي. ناخد الغربية الإسلامية، معرض يعني معرض بس ايه، لا انا اشوف منظر الشموع دي اخرج من السهم على طول، يعني مش عايزه. دايس، شوف دايس بالفريم الاسبوعي حلو جدا. بص بقى يا سيدي، دايس سهم قوي ولا مش قوي؟ قوي، بس ده بقروش بس قوي. ليه قوي؟ شركة شغالة ليها شغلها معروفة، السهم دايما عليه مضاربين، شكل الشموع كويس، فده سهم قوي. كان عنده القمة التاريخية دي، احنا الفريم الاسبوعي اخترقها، الاسبوع اللي بعده نزل لمسها، الاسبوع اللي بعده اللي لمسها تاني، الاسبوع التالت ده هو ارتكز عليها. نرجع لفريم اليوم نشوف حركته. يا سلام على الحركة. معنى كده ايه؟ اللبيب بالاشارات يفهمه. ويبقى الهدف فين؟ اللبيب بالاشارات يفهمه. طيب الكلام ده موجود في حتة؟ ان شاء الله بيبقى موجود على قناة عامة، هسيب لكم لينكها في التعليقات، وفي قناة خاصة للي حابب ينضم، وفي برضو إدارة محافظ، وفي كل حاجة. إيبيكو، اتكلمنا على إيبيكو يا متعلمين يا بتوع المدارس، وادي إيبيكو، ولسه بداية الأسبوع الجديد هنشوف. 10 من رمضان رميضة بيحاول بس مش قادر، يعني بيحاول والله مش لوحدك اللي مش قادر، كلنا مش قادرين، يعني مش لوحدك اللي مش قادر، وكلنا تعبانين، بس هو بيحاول. طب امتى نعتمد رميضة؟ لما يطلع فوق الخط ده ويرتكز عليه، غير كده لا. بنك القطر انا ما بحللش بنوك، ماكين
في اسهم لا يعني تبص على السهم كده ما تبصش. ليه يا حبيبي بتبص؟ ما تبصش. ليه تزنق نفسك في اسهم زي كده؟ شارم دريمز. شارم دريمز بص يا سيدي، من حوالي اسبوعين باين اسبوعين خد الجيمه بتاعته وطلع الطلوع ده. طب الطلوع ده كان صح؟ كان طلوع صح، بس كان مين يقدر يقول ان الطلوع ده صح يعني؟ عايز اوصل بس للناس حاجه من الكلام ده، والله يبقى كلام مهم. الشخص اللي ده فريم اسبوعي، الشخص اللي اشترى من هنا وبمعنى اصح من هنا، ده شخص برنس. ده بقى صبر على الصفقه دي قد ايه؟ ادي عندك اسبوع 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 18 19 20 21 22 23 24 اسبوع. 24 على الأربعة، 4 في 6 يعني 6 شهور. 6 شهور صابر على صفقة زي دي، وفي الآخر شوف عملت له قد إيه. ليه؟ الأصل الصبر. يعني اللي اشترى من هنا ده وقعد الأسابيع دي كلها بيكسب النسب البسيطة دي، وبعدين نزل صحح تاني، وبص هنا الصفقة خسرت، هنا الصفقة تعتبر خسرانة، وبص وبيطلع الطلعة الصغيرة دي وبتنزل تصحح تاني لحد ما تعمل كده. ليه؟ السهم مسنود صح، السهم دخوله صح ومسنود صح، كده هيصعد. بس امتى ما نعرفش. البورصه المصريه كلها 4 ساعات، يعني لو البورصه دي فاتحه 12 ساعه كنت هتلاقي كل حاجه اسرع. فرق كام مره؟ 4 ساعات ل 12 ساعه فرق 3 مرات، كنت هتلاقي كل حاجه اسرع 3 مرات. يعني الصفقه اللي بتخلص في 3 ايام هتلاقيها بتخلص في يوم. فالفكره في كده، الوقت اصلا قليل، يعني عادي انت داخل في المكان الصح. في الست شهور دول شوف سهم ابو قير صعد من كام لكام، سهم مش عارف ايه راح من فين لفين، اتحرك ازاي. تفتكر بقى الناس اللي كانوا جوه شارم دريمز جابوا الثقه والصبر منين؟ ما اعرفش يعني، ما اعرفش بصراحه. بس هو الصبر اهم شيء. شارم دريمز عايزين بقى نحلله هو، يعني احنا خدنا الدرس وخلاص، عايزين نحلله هو. بعد منطقه التعريض طلع طلعه كبيره. الطلعه الكبيره دي مدعومه بارتكاز، بارتكاز لان شمعه اليوم اللي بعده التقوا ببعض هم وطلعوا. طيب شمعه الهبوط ده مش افضل حاجه. ليه مش افضل حاجه؟ لانه على الاقل كان لازم يحترم الفيبوناتشي. ازاي؟ كان لازم ينزل ل 8.04. يمكن بقى المدرب كان زهقان، كان عايز يخلص بسرعه بتاع، فنزل بالسهم يومين وراح جاي عامل بيه ارتكاز ايجابي من هنا، الشمعتين التقوا ببعض وراح جاي طالع عمل بيه ارتكاز اهو. هنا ارتكاز سلبي مع شمعه خضراء، يعني الشمعه الخضراء دي مع اللي بعدها ارتكاز ايجابي. طب الحمراء دي مع الخضراء اللي قبلها سلبي. طب هنا ارتكاز ايجابي. طب هنا بقى في ديل. الديل ده نفس اللي احنا شفناه فين؟ في اسكندريه الحاويات. ارجع لاول الفيديو. الارتكاز اللي هنا الايجابي بقى اعلى من ده. معناه ايه؟ معناه ان السهم هيكمل صعود. وكسر المقاومه دي اللي ارتكز عليها كتير، رجع اختبرها تاني وصعد بيها. ننتظر ايه؟ ننتظر يوم الاحد شمعة تأكيدية للصعود او اعادة اختبار للمقاومة دي. عايزين نشوفها. او اعادة اختبار للمقاومة دي. طب السهم اصلا ايه؟ السهم صاعد. اللي هيخش من النقطة دي من هنا كده غلطان؟ لا مش غلطان. طب لو السهم نزل بيه هنا هو مش غلطان برضه. طب لو نزل بيه هنا مش غلطان برضه. طب لو نزل بيه هنا مش غلطان برضه، لان السهم صاعد. ده شارم دريمز. البنك التجاري قلنا ما بنحللوش، وراسكم نديله بصه. راسكم كنا دخلناه مره، بس الاسهم دي غالبا بيبقى التداولات عليها قليله فهي في اماكنها ما بتسيبهاش يعني. الشرقيه الوطنيه، السهم ده انا فاكر اني مره كده كنت اشتريته، بس يلا كان نازل على ايام ما كنت لسه بادئ، كان نازل عليه بوست على الفيس انتظروا بقى السهم ده كمان شهر وهو بجنيه. هو كان مش عارف حوالي ب60 قرش وقتها باين، ولا كان ب80 قرش. ف80 قرش لجنيه مكسب مش طبيعي يعني. 20 قرش فبتاع يعني حاجه حلوه. فدخلت اشتريته. المهم ان انا خدت البتاع، يعني خدت الضربه بجد. فالفكره في ايه؟ ما تصدقش بوستات الفيس، افتح فيديو وافهم التحليل، شوف التحليل رايح فين. ديماس، سيرة،
رماس دي سيرة، امال انا بقول على ايه سيرة فوق؟ طب ما دي سيرة برضه. ماشي، في عندنا 2 سيرة في البورصة. والله الواحد يعني كل ما يفتح، خلينا نقول على دي رماس واللي فوق سيرة. طيب رماس ناخد فريم الاسبوعي. الصعود الكبير ده نزل احترم وخط صحيح فيبوناتشي، نزل تاني. حاليا هو معتمد على صحيح فيبوناتشي؟ لا، ولو معتمد فالفيبوناتشي ده بقى غلط، عايزين نرسم له فيبوناتشي جديد. هيبدأ منين الفيبوناتشي الجديد؟ من هنا. طيب استنى بس عشان ايه ناخد اوريكم حاجة احسن. الاحسن من ده كله ايه؟ ان دي منطقة مقاومة اخترقها، نزل عمل عليها ديل، مستنين يوم الحد بالفريم الاسبوعي. هنستنى يوم الحد شمعة خضراء، ساعتها يبقى السهم ده كويس. طيب نأكد التحليل، تعالى نأكد التحليل. نجيب خط فيبوناتشي. فيبوناتشي بيبقى عند آخر ارتكاز إيجابي من هنا، نطلع بيه كده. هتلاقي النقط اللي احنا بنقولها فين؟ جولدن زون. يعني بديهي يا جماعة. يعني هو كمان ايه ده، السهم بيوجب معانا توجيبة بنت لذينة. يعني بص، قفل جوه الجولدن زون ونزل لمس الدعم، المقاومة اللي قلبها دعم. شوف الفريم اليومي، بص الجمال، بص الخط الازرق، شوف الجمال، ملي عينك من الجمال. استنى شمعة تأكيدية يوم الحد يكون جسمها زي دي مثلا، زي الخضرة دي، اخر خضرة ده ايه، استنى شمعة تأكيدية زيها، ساعتها يبقى السهم ده كويس. ليسيكو ناخد الفريم الاسبوعي. ليسيكو كان عنده خط مقاومة هنا، ما قدرش يحافظ عليه ونزل تحته، يبقى هو رايح فين؟ رايح للمقاومة التانية اللي هي دي. نعمل لها خط. عايز ترسمها منطقة ارسمها، يعني عادي، شوفوا هيقلبها دعم ولا لا. طب لو ما قلبهاش دعم يبقى رايح فين؟ نعمل هنا حاجتين، خد التصحيح الفيبوناتشي اخر ارتكاز ايجابي، خد تصحيح فيبوناتشي من هنا. هتلاقي الجولدن زون فيبوناتشي رايحة فين؟ قول لي رايحة فين؟ جاية هنا. فين الجولدن زون؟ نكبر عشان نشوف. هتلاقيها جاية على الارتكاز، هتلاقيها، ما تتجننوش بقى، تلاقيها جاية هنا. يبقى السهم احنا مستنينه فين؟ تأكيد لجولدن زون فيبوناتشي، ينزل لدي يلمس فيها هنا عند 9.042 وفي هنا 9.048. يبقى التأكيد أما يلمس في حاجة من دول. ناخد الفريم اليومي عشان نتأكد أكتر. هو بيحاول يعتمد على دي كارتكاز ويصعد منها، بس أعتقد مش هيكمل، لازم ينزل يسلم على دي الأول. القاهرة للزيوت والصابون. القاهرة عنده مقاومة من هنا، دعم من هنا، وبيلعب بينهم معرض مايل للهبوط، فأعتقد مش محتاج تحليل. ولو معاك سيولة مش في سهم زي ده بديهي. متحدة للإسكان، المتحدة بيحاول يعمل من هنا ترند صاعد، تعال نرسمه. هو خط الاتجاه، تعالى كده ويبقى طالع لي كده كده. بيحاول يرسم الترند ده وبيرقي كمان، وبيرقي عليه. ليه هنا منزلش لمس الترند؟ لأن ده خط مقاومة تاني، كان لازم يرتكز فوق عشان يدينا الصعود ده. ففي هنا خط مقاومة برضه، ارتكز عليه كان بها، ما ارتكزش هنستناه عند مكان الترند وساعتها يبقى صاعد. هو بيحاول يعمل ترند إيجابي، عايزين نشوفه. عبورلاند بيحاول، يعني أنا حاسه بيحاول
بس الدنيا صعبة والحوجة مرة وياما بهدلت أبطال، فبيعمل شموع صغيرة مستنيين شمعة كبيرة تكسر وشمعة ترتكز وساعتها يطلع. سودك. سودك ده من الأسهم يعني معرضة مش هنستنى منه جديد بقى تاني. الحديد والصلب خدت الجيمة بتاعتها الجميلة من هنا وانت طالع. الجيمة دي تعمل لها حوالي أسبوعين أو 3 بيطلع بس. طيب الكلام ده صح؟ لأ، والمفروض نستنى التصحيح هنا. واحد يجي يقول لي الله انا شايف دي بتعمل كل يوم صعود 20%، احنا ليه ما دخلناش؟ عشان غلط، مش داخلها. مش هخش انا زي ده يروح جاي هو جاي يعمل لي صعود زي اللي عمله من هنا، فانت في حد مثلا يروح جاي مدخلك من هنا يتني السهم بيك خابط كده فيطلع كده. لا مش هخش انا الحاجات دي، هنستناه هنا. وانت كمان المفروض ما تخشهاش، المفروض تبقى اكبر من كده. هنستناه من هنا عند 8.03 نستنى ينزل، ولو ارتكز عليها يبقى صعوده صح. دومتي ارتكزت على جولدن توب فوبوناتشي وبتحاول تصعد، ما عرفتش تعدي المقاومه دي وترتكز عليها الاسبوع ده ما عرفتش تعدي وتركز عليها، بس هتركز بعدين لانها عدت مقاومه تانية اللي هي دي. المقاومات دي قريبه من بعض فممكن تلخبط عينيكوا يعني، بس هي عدت مقاومه تانية فهي الاسبوع الجاي ترتكز عليها عادي. ولو مش الاسبوع اللي جاي اللي بعده صاعد يعني. شايفين الترند، وترند صح، في صعود وهبوط بس صعد في المجمل. مدينه الانتاج مقاومه وبتنزل، غالبا هتنزل لهنا. الناس بقى اللي متعلمه تحليل فني تكتب لي في الكومنتات، اللي بتحاول تاخد كورسات تتعلم تقول لي لو نزل وارتكز هنا اسم النموذج ده ايه، ولما يصعد يبقى الهدف في ايه. قول انت من عندك كاختبار كده. قناة التوكيلات عشان في ناس برضو بتسأل عليها، اخترقت خط المقاومة ده باختراق اهو، بعدين نزلت باتت تحته، بعدين طلعت اخترقته، الاسبوع ده ارتكزت عليه، يبقى الاسبوع الجاي اللي هيحصل صعود يا جماعة. يعني دي محتاجة يبقى الاسبوع بالذات الايام ماشية ازاي، بتحاول او تعمل ارتكاز، تعمل كمان ارتكاز وطلع، او هتنزل تمسي على المقاومة تاني وترتكز عليها وتطلع. الكلام ده ياخد له قد ايه؟ اسبوع 2 3. انت مطمن؟ انت هتخاف من ايه؟ تخاف من ايه في حاجة زي دي؟ يجي ترانس في الجولدن زون، مستنين تأكيد شمعة يوم الأحد وشمعة يوم الاثنين وبعدين نشوف. معنا زهراء المعادي، نروح لزهراء. رايح فين؟ رايح يمسي على المنطقة الصفراء، يمسي عليها تاني. نستنى منه ايه؟ يوم الأحد يعمل ارتكاز ويبدأ يطلع. طبعا ما يبدأ يطلع هيوصل لهنا مرة واحدة؟ لا. هيوصل لها في اسبوع؟ لا. ووارد شفت بقى، وارد لا، على حسب الحركه وعلى حسب كل يوم هو هيتحرك ازاي. الحاجات دي مين اللي يقدر يفتيك ويفيدك فيها؟ محلل فني فاهم. تروح لمحلل فني فاهم ازاي؟ انت وضميرك، او انت واللي يريحك. عايز ترمي فلوسك في اي حته ارمي، عايز تروح مع حد فاهم روح. زهراء مصريين استثمار، يعني سهم المصريين الاستثمار مش بصراحة سهم ما احبش اخشه. على العموم طالع اهو، مس على الجولدن زون وخد منها ارتكاز ومس عليها تاني الاسبوع ده. ننزل على الفريم اليومي، ارتكز فعلا وبدأ يطلع. مصريين الاستثمار تستنى يوم الحد يديك تأكيد الصعود وبعدها يبقى صاعد. شوف في كمية أسهم كانت طول الأسبوع هابطة، والأسبوع ده والنهاردة بدأت تاخد ارتكازاتها، وأنا قاعد أقول لك استنى يوم الحد أو الاثنين أو الثلاث إشارتهم مصعد. تفتكر بقى مع كمية الأسهم دي ده شكل سوق هيبقى هابط؟ اعقلها أنت وتوكل. قلنا عايزين مصريين إسكان في منطقته الصفراء الكبيرة. يعني كان في حاجات بتطلب مني قبل كده للتحليل عموما، هو جوه المناطق الصفراء ممكن يتعمل له تحليل، بس انا بصراحه يعني مكسل مش هعمل زي ده. فهيطلع عايزين يرتكز هنا وبعدين يبدا يطلع. ممكن اعمل لحاجه زي دي تحليل لو اتطلبت مني، فلو حد طلبها في الكومنتات ممكن اعمل له تحليل ليه.
عربية، محابس، صوامع، بنك فيصل ما محللش بنوك، ده إسلام. طب تعالى نشوف. بياخد ارتكازات وبدأ يطلع، شيء مبشر، عنده المقاومة دي، نعمل لها خط. المقاومة دي عايزين نقلبها لدعم وبعدها هيبقى صعب. عدي دي للطباعة والتغليف، الحاجات دي عدوها. مصر لصناعة الكيماويات قفلت الأسبوع كده، غالبا أسبوعها الجاي ممكن يبقى هابط لحد هنا، والأسبوع اللي بعده يبدأ يدينا شمعة خضراء، والأسبوع اللي بعدهم يبدأ يصعد ويكسر دي، يكسر المقاومة دي ويصعد. جولدن كوست عدي نشوف دي عربية للصناعات الهندسية. عمل صعود كويس، هل الصعود ده مبني على أساس؟ مبني على أساس إن هو عمل ارتكازات هنا وصعد. كان المفروض إيه؟ المفروض إن هو لما يخترق دي بكده ينزل يرتكز عليها. طب هو ما ارتكزش وراح جاي مكمل صعود، وصل لهنا، لازم ينزل يرتكز على دي، ما نزلش يرتكز عليها وكمل صعود، لا يبقى غلط، مش عايز أخش، مش عايز. اصعد يا عم، اجري لوحدك مش جاري. تعالى هنا كوبر. طب انا راضي ذمتكم، يعني هو ماشي صاعد 20% وعلى عيني وعلى راسي وبتاع، احلل ايه؟ يعني لما يجي حد يقول لي احلل ايه؟ ده مرصوصين صف اقول لهم مدرسه صف، ودول هقول لهم مدرسه انتباه، يعني ما يتحللش. منتجعات ناخد تصحيح من عند الارتكاز من هنا، والتصحيح مسته. واحد هيجي يقول لي ايه ده نزل تحت الجولدن زون، يعني نبيع بخساره؟ لا. ليه لا؟ لانه نزل تحت الجولدن زون عشان يقابل المقاومه دي اللي لمس فيها وارتكز عليها ورجع يطلع تاني، فالسهم اتجاهه صاعد. ما تعتمدش بقى الحاجات دي، السهم ايه اتجاهه صاعد. فاهو اعتقد كده ارتكاز، اخترق حاجتين، طلع فوق الجولدن زون. احنا مستنيين شمعة صغنطوطة ترتكز هنا كده، شمعة صغنطوطة تانية تبقى خضرة، بعدها يبقى صاعد. هناخد التعمير والاستشارات. اسهم حلو، لا يعني مش هحل. شوف يعمل الحاجات دي كده مش محل. اجواء، البورصه مليانه اسهم كويس، ليه رايح لدي؟ اجواء، احنا قلنا على اجواء انه سهم كويس، طب ما هو بيهبط، اخرج منه؟ لا ما تخرجش. طب دي جولدن زون فوبوناتشي اهو كسرها، اخرج منه؟ لا ما تخرجش. طب هينزل لحد فين؟ هينزل لحد 20 واحد دي، يعني انا هستحمله لحد ما ينزل لل 20 واحد؟ هتستحمله لحد ما ينزل لل 20 واحد. طب انا ايه اللي خلاني اشتري من فوق وانا ممكن اجيبه من تحت؟ انت لما جبته من فوق كان مديك الاشاره الصح. ارتكاز اهو، تلميحه، ارتكاز، ثبات، نزل ارتكاز تاني على المقاومه، شمعه خضراء. انت لما تشتري من هنا انت صح. طب هبط عادي، نزل الجولدن زون عادي برضو، نزل لحد المقاومه دي يقلبها دعم ويطلع عادي. السهم صاعد، زي ما قلبها هنا دعم ونزل تحتها عملها مقاومه مره وراح جاي نازل طالع، عايزين يقلبها دعم تاني ويبقى رايح لل 23. يعني انا هصبر في اجواء كل ده؟ هتصبر لانه سهم كويس. عايز تخرج اخرج، انا همسكك، فلوسك وانت حر. هنا الاسمنت حركات مش بطال، بيحاول يرتكز على خط مقاومه كويس، نعمل له خط. اي حاجه هاجي اقول لك اعمل له خط، نعمل له خط. لو ارتكز عليها يوم الحد وقلبها دعم وطلع يبقى كويس. شيني كنت سألت فيه كذا مرة، قلت اللي بيصعد الصعودات دي كلها ما تأمنلوش كده، احنا هنستنى شيني فين؟ هنا كويس. لو يوم الحد اداني سهم كده شمعة خضر والاتنين شمعة كبيرة قدرت تقفل هنا يبقى صاعد تاني، ما قدرش هنستنى هنا او هنا. ده شيء. كيما بيحاول، يعني هو نزل عند الخط اللي احنا قلنا ان هو يحاول ياخد منه دعم، يا ريت ياخد منه دعم لان في ناس كتير في كيما، والمفروض يوم الحد يرتكز هنا، يعني يعمل شمعة خضراء تقفل هنا مثلا، ساعتها ممكن يبقى بيحاول يرجع للإيجابية. ناخد CI كابيتال،
الشموع الصغيرة دي ما تحفزش حد للدخول في سهم زي ده. المالية والصناعية برضو الصعوبات الكبيرة دي ما بحبهاش، عايزينه ينزل يدينا ارتكاز يبقى صاعد صعود صحي. واحد هيجي يقول لي ايوه ما بتحبهاش، ها انا كسبان فيه 50,000%. مبروك يا عم عليك، مش عايزه. عتاقة بياخد ارتكازات من نقط كويسة، هي غالبا بتبقى دايما منطقة مش خط. المنطقة دي تكمل لهنا، محتاجينه برضو يوم الأحد شمعة خضراء ويبدأ الصعود. تفتكر بقى حتى لو البورصة صاعدة، كل اللي أنا قاعد أقول لك محتاجين لهم نقطة كذا ويبدأوا الصعود، هيصعدوا في نفس الوقت؟ أكيد لأ. طب أنت اتعلقت في واحد ومش هو اللي صاعد من أول الأسبوع الجاي، هتعيط جنبه؟ لأ، إحنا عارفين الاتجاه فين. القاهرة دواجن، الدواجن كلها عملت جيمة كويسة من الشهر اللي فات تقريبا. طب القاهرة ما عملتش، هل ده مبرر لدخول القاهرة؟ لا، مبرر أي حد لدخول القاهرة إن تحليله حلو، تحليله الفني كويس. طب ده اتأخر كذا أسبوع وإحنا محبوسين فيه، مش مهم اتحبس. إيه ده اتحبس؟ طب وفلوسي؟ طب سهم مضمون وهيصعد وهيوصل للنقطة دي، فيبقى إيه؟ اتحبس فيه عادي. إيه من دول يتحل؟ مستشفى كليوباترا كنت سألت فيه مرة وقلت لا، يعني مش حاسه، مش مبشر. يبدأ يبقى مبشر لما يقف هنا، ساعتها يصعد. عربية أسمنت، شوف الشموع دي، لا مش هحلله. اسماعيلية الجديدة للتطوير برضو لا. المنظر ده بعد التوزيعات قلنا ان هو بيحاول ياخد الإيجابية بس مش عارف، فغالبا هينزل لهنا ومن هنا نبقى نشوفه. طاقة عربية قلنا برضو ان هو شكله إيجابي ورايح لل12 بس مش هنخشه. ايه ده شكله إيجابي ومش هتخشه؟ شكله إيجابي ومش هنخشه، او انا عن نفسي مش هغامر فيه، اللي عايز يغامر يغامر. كده نبقى خلصنا أسهم ال30 وال70. بعد التحليل ده كله بقى صدق التحليل المؤشر، تعال نجيبه. المؤشر ال70 EGX 70. EGX 70 شوف الجمال، لما قلنا نازل راح جاي واخد التصحيح من مكان التصحيح، يطلع يخترق الخط يصحح عليه كده EGX 70 طاير. شوف جمال التحليل وحلاوته، شوف الدنيا حلوة ازاي.